درنا اللي علينا السلام عليكم. اضافه زيدها. ما عندي حتى اضافه. راك شفت بعينك اخويا، واش قالوا لك؟ قال لك هذه ما تعنيش الناس هذه ما تعنيش الناس كما نقولوا التسويه والله. اللي ماشي خدامين. ما تعنيش، هذه ما تعني والو. بارك الله فيك. هذه اللي نقولها لك انا. المهم ما ايضا الممثل تاعنا بيرتوتا خويا. يعطيك الصحة، تبارك الله فيك، منسق بلدية بيرتوتا. Bon، جينا هنايا انا نشوفوا باللي الحركة كيفاش راهي. الحقيقة هذه الوثيقة هذه تعني فترات الخدمة والترقية، لا تعني ملف الاستيفاء. طرحنا عليهم الاسئله، قال لك لا، هذه جماعة اللي راه خدام يدفعها باش يزيدوا له العامين تاعو في الخبرة باه على جال les IEP ويزيدوا له واش يزيدوا له، وفيما بعد باه يزيدوها له في la retraite. معناتها اذا كان خاصو عنده 24 لحق 60 سنة يزيدوا له العامين تولي 26 بالطريقة هذه. بصح هل هذا يعني خاص بالوثيقه هذه ولا الملف هذا اللي راهم يدفعوه فيه خاص بملف الاستبقاء؟ لا، لا يعني ما عندوش علاقة بملف الاستبقاء. هذا هو. استفسرنا عليهم، قال لك باللي ماهوش، استفسرنا قال لك باللي ما يعنيش. لا يعني هكذا. يعطيك الصحة. ربي يجازيك، ربي يجازيك. صحيت. بارك الله. صحيت. عايش كلمه. زدت حاجة الناس باش تفهم، الوثيقة هذه اللي راهم يطلبوها علاش علقوها برك في الادارات العموميه، في الولايه، في البلدية ولا في التربيه؟ علاه عند ال privé ما بعثوهاش؟ يا اخي تخص كاع الوظيف العمومي، علاش عند ال privé ما بعثوا لهمش؟ والناس راهي تجري تجري تجري. وثيقة هذه ما تعني حتى واحد، تعني شوف نقدر نقول لك تعني 100% الناس اللي تجوزت قبل 92 واللي جوزت مور 96، هذوك تساعدهم parce que ما عندهم حتى حاجه. من انت عندك حقك عطاته لك الدولة قانونيا، الوثيقة هذه ما تعنيكش، تقدر تدفعها كي تلحق 60 سنه، تقدر تروح normalement تدفع غير la radiation. ما تعنيناش. يزيدوها لك عامين parce que قانونيه، قانون عامين تاعك يزيدوهم لك في العسكر. حوسوا لنا على بيان رسمي، بيان رسمي. يا خويا. كباقي بيان الفئات. رسمي، علق لي هيك بيان رسمي بال cachet تاع وزارة الدفاع الوطني، غدوه نجي ندفعها. بارك الله. ما علقتليش بيان يا خويا، هذه تاع قالوا قالوا قالوا، يا خويا نبني لك انا يا château، ما عندي ما ندير لكم. عايش. واللي ما تباش كما قلت لك من قبل، اللي ما تباش اعضاء تاع المكتب الوطني، لو كان جات الوثيقة هذه تعني، يا اخي قالها لكم déjà الله اعلم، وقيل محمد ولا كمال، قال لكم يا ودي خلونا احنا الاولين ندفعوا، خلي الرصاصة تجي فينا احنا، الى ساعدتنا روحوا دفعوا، الا ما ساعدوش خلي تطفر فينا احنا وانتم راكم تدوا حق. ربي يحفظك. نحن لا لا، يروح يدفع هو معاك في المكتب معاك، يروح يدفع ومن بعد يجي لك على 6 تاع الصباح يعيط لك في التليفون يقول لك سمعت وانت دفعت، يقول لك انا راني دفعت، كي دفعت انا تعيط لي. بارك الله فيك، عايش. اضافه سيادة. نضيف لك كلمة انس، شوف نضيف لك كلمه. السمانه اللي فاتت دخلت لداخل لقيت الناس تما، قلت لهم يا جماعة هل سقسيتوا الوثيقة هذه لما تصلح؟ بالله عليك نلقى منسق في الداخل، قلت له انت بصفتك منسق سقسيت على الوثيقة هذه؟ قلت له المكتب الوطني ها واش راه يقول، ها واش راه يقول، ها واش راه يقول. قال لي ما على باليش. هذا عباد. ربي يبارك فيك، يعيشك جمال. خوتنا المستبقين قاعدين في الانتظار. رشيد زيد اضافه كلمه. خويا رانا دخلنا ليها وهضروا معانا وقالوا لنا يا ودي هذه الوثيقة ما تعنيش 18 plus 6، تعني للترقيه اللي خدامين في الشركه. ورانا المستبقين انا فهمناهم، ما يفهموش، راهم ما يفهموش، غير اللي راه داير في حسابه باللي راه نروح ندفع ديت تسويه، ماهيش تسويه هذه، راهي رايحة للترقيه اللي خدام في الشركه. والسلام عليكم بارك لا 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 لا، يروح راه هنايا يجيب المعلومة وحده. لا. يروح يجيب المعلومة لا لا، ما مش يسقسوا. لا لا، راحوا طولهم سقسوا، ما عندوش فكرة في راسه، عنده يدفع الملف. علاه سقسينا عباد، قلت له علاه تدفع؟ قال لي واش باري علاه داروه؟ قلت له علاه تدفع؟ قلت له هذيك تاع الترقية، قال لي chèque barré علاه داير.